لا تقتربون هنا، لقوا عبوة. حسن وخر ذولا تمام منا. سيدي. وخروا عيني منا، وخروا. اخويا ليش ملتمين هنا؟ شدو يوزعون؟ يوزعون شيء؟ مواد غذائية شنو؟ ها؟ لا عمو، مخلين عبوة هنا. الله ايش قد حلوة هاي. اي هي عمو هاي. تعال. اوقف، وين فايت؟ بالبحر ما قدرت اقتل نفسي، والحراميه ما هم قتلوني. هسه نعمان خلصوا. وين رايح؟ لك هاي عبوة هنا، خطر كلش. لك شو تسوي هاي نعمان؟ لك اذا قومي اسوي هاي لك. تنفجر؟ لو هيش تنفجر، لو شو اسوي؟ هيش هيش. ايش قد خواف انت سيادة النقيب؟ اذا اسحب هاي تنفجر. لك تسوي؟ لك لا تسحب. وين الدقمه مالتها؟ وين هاي الدقمه؟ لو ادوس على هاي يصير؟ حجي نعمان والله ما اعرف. خل نشوف. هاي خربانة، هاي خربانة. الله. تو خالي بلا شيء انفجرت بلا فايده، حرامات. أعزائي المشاهدين، هناك عبوة في منطقة السيدية وقد تم تفكيكها. عمو نوري، هذا مو بابا نعمان. اذا اسوي لها هيك تنفجر، لو هيش تنفجر، لو شو اسوي؟ اكو قنبلة بيد عمو نعمان. مو قلت لكم خبلها الرجال. اكو عاقل يلزم بيده القنبلة هيك استاذ نوري. وين الدقمه مالتها؟ وين هاي الدقمه؟ يابا والله سبع حجي نعمان، حرامات، يا ريت لو صايرين اخوان بالدم قبل ما يموت. نشب الثلاث الغي. لا اله الا الله، الناس وين وهذا وين؟ لك تسوي هاي نعمان؟ لك قنبلة هاي. للصفية شبيه رجلي خبل؟ اي خبل طبعا، انا دائما اقول لكم بس ما تصدقوني. لا صدق صفية، غريب صاير عمو نعمان. أعزائي المشاهدين، الآن نعرض لكم مشهد تفكيك القنبلة. خربانة هاي، خربانة. خوب خوب، هذا ايش يسوي؟ اي انفجرت القنبلة. اخ الله ستر، همزين ما انفجرت بيده. اي نعمان، اني علمك هسه راح تشوف ايش راح اسوي. تليفون صفية، قولي صفية. توقع حجرة براسك بقد صفية نعمان. يا خبل شنو انت؟ قلنا ما تفكر بنفسك افتهمناها، زين ما تفكر بينا، ما تنقهر علينا. صفية لا تخافين يا مرة، اصلا القنبلة ما انفجرت بيدي والله. بس كان ناقص تنفجر بيدك نعمان. انت فكرت ايش راح يصير بينا لو هالقنبلة منفجرة بيدك؟ مرتك اللي نسخة من كليوباترا كانت رملت. اخ اخ، ما يسعى رياجيل صفية ذولا. لا تقول هيش نعماني، اني صغيرة وحلوة والرياجيل يركضون وراي. صفية سدي التليفون، لا تخليني اجي اسوي جريمة. زين سدي، يلا يلا. اويلي بابا نعمان، تعال ابوسك، انت ايش قد حلو فككت القنبلة، عافية. لك انت ايش قد غبي، اني وين وانت وين؟ بابا اللي يدري يدري والما يدري قد ما تحدث. صار بابا نعمان، ايش سويت لك؟ والله يا الله. مرحبا اخوان. الله حج نعمان. تاكسي الامان يفتح خير بحجي نعمان، تاكسي الامان يفتح خير بحجي نعمان. تمام، نزلوني نزلوني اخوان. شنو ننزلك عمو؟ انت فخر هالمكتب. فديتك شحماية قلبي. تاكسي الامان يفتح خير بحجي نعمان، تاكسي الامان يفتح خير بحجي نعمان. في عليك عمو نعمان، والله خوش سويت. خلاص نزلوه. اي نزلوني. لك نعمان انت مخبل؟ هاي وين كان مخك؟ كامش لك القنبلة بيدك هيك، انت غبي؟ باوع اخويا شوف. اقول لك لا اشوف ولا ما اشوف، ماكو غيرك يفك القنبلة؟ خلي اوضح لك اخويا. يعني معقولة ماكو مختصين يفكون القنابل؟ بس خلي اوضح لك دوقف. تفضل. يقول لي اوضح لك، شو توضح؟ لك بابا انت عندك عائلة، عندك جهال، انت مجبور تهتم بيهم بابا، ما يصير هيك يعني يا نعمان. يا اخي انطيني مجال بس خلي احكي يا معود. لا تحكي لي ولا احكي لك، كافي لا تحكي. باع انت حياتك مو الك بوحدك، افتهمت؟ انت مسؤول عن عائلة لازم تهتم بيهم. وين العمر الطويل؟ وين الطويل؟ وينه؟ أنا باقي لي أسبوع من عمري، أنا مريض، أنا مريض راح أموت، أنا دا أموت، لا تفتهم شنو أسبوع عيني؟ ها ماخذ قنبلة بيدي وفككها وما أعرف شنو، عمري إيش هذا؟ ها باقي لي بس 7 أيام، أني بس 7 أيام. شنو باقي لك 7 أيام؟ جاي تقول تحجي نعمان. الدكتور قال لي أنت خلصان وجسمك منتهي وراح أموت بعد 7 أيام، 7 أيام أخوان. هاي ايش تقول؟ بس انا كنت موجود من طلعت من يم الدكتور وقلت ما بي شيء. اي استاذ، انا قلت لك هيك على مود ما اضوجك. الدكتور قال لي انت منتهي، جسمك منتهي، راح اوقع، راح اموت. لحقولي. نعمان اخوي، انت دا تبكي؟ ها انت صدق قاعد تبكي؟ مع الاسف صدق اخويا، الدكتور قال لي، انا ما كنت اريد اقول لكم، بس انتم لحيتوا علي، بعد ما اتحمل حكيت. اويلي بابا نعمان، فدوى اروح لك، يا ريت لو اني اموت بدالك. كلش انقهرنا عمو. والله ما اعرف شو اقول لك حجي نعمان. عمو، يا ريت لو بيدنا شيء. يلا انا اروح على البيت اودع بناتي. تعرف اخويا نوري، اكثر شيء يعني قاهرني شنو؟ اذا انا متت، صفية اكيد راح تتزوج ورايا. يلا في مان الله، يلا عوفوني. تمام اني.